هلا حبايبنا. شلونكم؟ شو اخباركم؟ انا كلش مستانسه. thank you so much لكل متابعاتي وحبايبي انهم قنعوا وعد انه يسوي هذا ال wall وراكم. طبعا مثل ما شايفين حبايبي، انا خليت هذا الازرق، هذا هنا ال molding هو راح نخليه، وعد راح يشتغل عليه. هذا الفكره، okay، اللي شجع وعد انه يسوي. في كثير من عندكم قالوا ان هم متحمسين يردون يشوفون، لانه يردون يسوون نفس الشيء، فهذا الشيء اللي شجع وعد انه يسوي لي اياه. نهائيا كان مو مقتنع. خليني اقول لكم، انا خلال هاي الفترة كلها بس اقنع وعد، يمكن اكثر من شهرين الفكرة ببالي، بس قمت انا اشتريت من Home Depot ال molding، وقمت اشتريت كل شيء وحطيته قدامه، قال له بس ها، بس انت تعال قص وركب بس. المهم حبايبي، اللي بعده ما شايف لازم يكسر شغله. ال tour، شوف شنو صار. tour ان شاء الله راح اسوي لكم بالصاله، كلها سويت لها upgrade، بس كان الشيء الناقص الوحيد اللي هو هذا الحائط. هذا الفيديو كامل بس راح نعلمكم شلون راح تسوون ال molding هنا، شلون قصينا. يمكن اخطاء راح نمر بها، ان شاء الله لا، بس ممكن تتعلمون من عندنا اذا احنا غلطنا، حتى انتم لا تغلطون وتسوون هذا الشيء بالشكل المناسب. so خليكم معنا لهذا الفيديو.